Bir kaşık salça. Sıvı yağımız ne? Voilà. Yemek kaşığı zeytin. Heh. 3 kaşık. Pul biber. Bu da knor. Yemeklere tat vermesi için. Acı biberci koyalım. Yemeklerimiz acılı olsun. Ondan sonra lay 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 lay. Bu da sırasını geçirdi. He. Perşembe günü dişçilerin randevu vardı, geliyor musun? Bakın tuzu bak. Tamam. Böyle cana koyuyorum. Böyle sos. Evet. Sosumuzu koyduktan sonra yemek acı. Şöyle ondan sonra elimizle karıştırıyoruz. Ellerimiz yıkanmış nasıl olsa temizdir. Bunlar hepsi yıkandı. Ondan sonra karıştırdıktan sonra şimdi böyle tamam. Tamam. Bitti. Böyle bu şekilde kavurunca böyle pembeleşiyor. Pembeleşince bu yağı da bir bunu da koyarım ki tat vermesi için. Bir de knor. Knor. Bunu da koyuyorum böyle tatlanması için. Az bir şey tuz. Tuz. Evet. Bundan şey böyle koyacağız. Kıvamda gidene. Şimdi ondan sonra koyacağız. İyice pembeleşinceye kadar tamam. Bu şekilde. Ondan sonra bunları böyle koyacağız. Az bir şey daha koyacağız. Böyle koyacağız. Kadar. Kapatıyoruz. Ağzını kasıp bir gel. Teşekkürler abla Fatma. Je suis Madame Kaya. Size yemekler tanıtımını yapıyorum. Türk pilavımız. Bu da etli sebzeli yemeğimiz. Yanında da zeytin. Normalde yanında ayran giderdi. Normalement avec le ayran. Ayran. Ouais. Il y en a pas. Evet. Ayranımızı da buraya koyacaktık. Böyle. Ayran. Yanında bardak koyacaktık. Rakur. Ouais, c'est vrai. Rakurun yemek rakur kıldı. Teşekkürler abla Fatma. Merci. De toute façon, ça a l'air bon. Tadına doyum olmuyor. Sizler de tadına bakarsanız çok harika olmuş. Eline sağlık. On n'a pas oublié, c'est toi que tu l'as préparé. Hein. Bu yemekleri siz ikram ediyorum. Siz de buyurun gelin. عليكم بنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. انا راني ça va والحمد لله. كي شفتوا البنات في بدايه الروتين تاعي تاع نهار اليوم ما كنت وحدي، كانت البنات معايا فاطمه. يعني البنات هذا الروتين برعايه فاطمه، يعني درنا كل حاجه كيف كيف يد بيد. مع فاطمه. والصراحة باش واحد ما يكذبش، هي دارت اكثر مني، يعني تقريبا هي اللي استكلفت بكلش. انا البنات جارتي نعتبرها البنات كيما اختي، واحدة من العائله. الحمد لله البنات، ملي يعني عرفتها وهي عرفتني ما عندنا حتى مشاكل. بالخصوص البنات كما يقولوا العلاقة تاعنا راهي تكبر، دوك وليت نحسبها vraiment من العائله. يعني البنات تجي لعندي كل راهي في دارها، وانا البنات كيف كيف كي نروح عندها كل البنات راني في دارنا، ما نحش كامل بلي راني ضيفه ولا هي البنات ضيفه عندي. الحمد لله ربي يخلينا لبعضانا. فاطمة البنات انسانه ما شاء الله، انسانه البنات متربيه وقلبها حنين، تتمنى الخير كامل للناس وما تحسدش، وربي يعطيها على حسب قلبها. يعني البنات كنصيحه نمدها لكم، اتمنوا البنات الخير لغيركم هكا البنات باش تلقاوه كما يقولوا ربي يعطي لكم على حسب نيتكم، واش تمناو لغيركم ربي يعطيه لكم. لله البنات انا تربيت هكا، يعني رباتني ماما toujours نتمنى الخير لغيري، والحمد لله لقيته هنا في الغربة البنات كما يقولوا الحمد لله. لقاني البنات بناس ما شاء الله، كي جارتي التركية فاطمه، كي جارتي البنات ليدي القوريه، الحمد لله. يعني عندي خياتي ربي عوضني بعائله اخرى. كما على بالكم انا البنات هنا في الغربة ما عندي حتى واحد، وربي عوضني بهم الحمد لله. ربي يخلينا لبعضانا، ربي يخلي لكم الناس اللي تحبوهم ان شاء الله، قولوا امين. المهم البنات كيما شفتوا كانت فاطمة هي اللي دارت لي العشاء وهي اللي استكلفت تقريبا بكلش. انا البنات كنت مريضه هذاك النهار وهي جات عندي على غيله، يعني ما كنتش ناوية تجي ولا ما عيطت لها ما والو. جات البنات باش تجيب لي واحد الحاجة. المهم وكي شافتني عيانه شوية قالت لي خليني هنا ندير لك العشاء وانا اللي نخدم لك شغل تاع نهار اليوم. قلت لها ايه. وكما شفتوا البنات اول حاجة بدات بالعشاء، دارت لي البنات طبق يعني تركي بامتياز اللي هو البنات صينية دجاج بالخضره. Normalement البنات les épices اللي كانت دارتهم كما شفتوا في بداية الفيديو، normalement البنات دير des épices turques اللي تخدمهم يماها وتقعد تمد لها منهم، وما تمد لي ما يخلصوا لي البنات، وهي في بالها ما ديرش العشاء على بها البنات ما جابتليش. دارت واش كان عندي هذا ما كان ملح، فلفل كحل، وكركم وسكنجبير والثوم، ثوم المرحيه، البصل المرحي، وتانيت البنات سكنجبير. Voilà دارت هادو les épices. لاني الصراحة الفيديو راه واضح، فقط les épices البنات اللي ما كانوش واضحين راني قلته لكم. جا البنات عسل مع دارت البرغر بيلاف. برغر بيلاف كيف كيف البنات راهي الطريقة واضحة، الا حبيتو la prochaine fois نعاوده لكم. انا تاني البنات نديرو ويجيني كيما فاطمة. تقريبا كامل الوصفات اللي ما نبارطاجيهم معاكم تعلمتهم عند فاطمة. فاطمة البنات طيب بنين وساهل واقتصادي، وتانيت البنات وصفات ناجحة 100%. كيما شفتوا البنات بعد ما كملنا العشاء فاطمة غسلت هذوك المواعن اللي دارت بهم العشاء واللي كانوا صراحة فاطمة البنات تغسل المواعن ديرلهم الصابون من بعد دخلهم في lave-vaisselle. انا البنات صراحة ما نديرش الطريقة هذه، هي تقول لي باش lave-vaisselle ما تفسدش وباش المواعن يخرجوا الشعيل، هذا هو شغلها. من بعد البنات حكت لي كامل هذيك la gazinière، كامل هذاك ال potager مع السياق، يعني كوزينه كامل رجعتها لي تشعل. فاطمة البنات professionnelle في الشغل، كي تخدم شغل بالطبع والشان كما يقولوا. وانا البنات راح درت la poussière، كنت البنات درت كامل la poussière تاع الصالون وتاع ال chambre. كان هذاك النهار normalement البنات نخدم روتين اسبوعي، يعني نحي la poussière، نسيق، ننفض، ندير الماشينه. هذاك النهار اللي ما نقراش فيه كان يوم الاربعاء كما شفتوا. الحمد لله يعني عاونتني وانا كنت مريضه، mais كي يعني شفت المعاونه قلت لي مالا. من بعد البنات عشينا والحمد لله. هذا هو الروتين تاعي مع فاطمة، روتين مسائي كنت شاركته معاكم في الانستغرام البنات وفي تيك توك. نهار واحد اخر البنات حبيت نشاركو معاكم، كان week-end البنات، رحت عند عجوزتي. دوك البنات عجوزتي رحلت مش تكون قدامي، وحبيت البنات نروح نشوفها، عندي شحال ما شفتهاش. كيما السمانه اللي فاتت رحت عند لوستي، والسمانه هذه رحت عند.